زلمة، ايش مالكم بتلعب بالبطيخ؟ ايه من وين جايبها؟ شو بدك؟ لازم نسوي هذا الفيديو. ايش تسوي؟ يلا. يا زلمة لا طبعا. فيديو جديد. بعدين مع هالقصة. اسهل طريقة تقطيع في العالم. اسهل طريقة تقطيع بطيخ في العالم. اي والله قوية هاي. زي هيك شغلة قدام، بس يجي عندك زبون قطع البطيخ اسرع. ايش بدك بالاخير ترى ولا قطعة نفس الثانية. نلفها زي هيك. يلا اضرب. استر على بيتك وجهي. ولا تقلق. ايه ايوه صح، روح روح يا عيني عليكي. ضربك اصبعك، استر على بيتك. كمان كمان بالنص بس. اوف والله قصة. شوف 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 شوف، شفت كيف زقف؟ بس بتعرف شغله؟ يعني انت حدك لهون. والله هاي تزبط تزبط معزومه، تسوي حالك زلمة، تعال والله يا عزم. لا لا تلعب بالبطيخ، اطلب من DRB Crunch، افتحها. ايوه من الاول جايين طعمه مع نعناع.